السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد ومع طريقة تغيير إعدادات زرار الباور ده في ال A71. أنا كنت عملت فيديوهات طبعا قبل كده عن الجهاز دوت، طبعا جهاز محترم، جهاز خرافي، يعني مفيش كلام بصراحة. لحد دلوقتي أنا ملقتش فيه أي عيوب غير عادية، بس فطبعا انا النهارده كان في حاجه حيرتني فيها كده. اول ما عملته كنت انا عملت ريستارت، عملت له اعاده ضبط مصنع، وحيرني جدا. ده طبعا زي ما كان بيفتح اول مره. اول ما بيفتح معانا يا جماعه بتلاقوه بالشكل ده. لو جيت تطفي الجهاز، ده الزرار بتاع الباور اهوت زي ما احنا شايفين اهوت، وده الزرار بيعلي ويوطي. الزرار الباور ده معروف ان احنا بنطفي الجهاز منه او بنعمل له اعاده تشغيل. فلما بندوس عليه كده باستمرار، شوفوا هيعمل ازاي. بيفتح لنا، هو متظبط على كده، ده الطبيعي بتاعه. بيكسبي ده برنامج كده في الجهاز اللي ضبط المصنع بتاعنا مظبوط على كده، على ان هو يفتح. الزرار ده متخصص ان هو يفتح لك الجهاز ده لما تدوس عليه باستمرار. تمام. اهو مره تانية فتح تاني مع بيكسبي اهوت. Hi, I'm Bixby. تمام. طيب لو ضغطنا مرتين شوفوا الاعداد بتاعه، هيفتح لنا الكاميرا بتاعه الجهاز. تمام. فاحنا مش عايزين الكلام ده، احنا محتاجين دلوقتي ان احنا نعمل اعاده تشغيل للجهاز او نطفي الجهاز. اول حاجه بالخطوات بتاعتنا زي ما هعملها معاكم دلوقتي. هتنزل بالستاره كده اللي هي اللي فوق ديت اهيت، وتدوس على اعدادات اللي هي الضبط يعني. تمام. هننزل لحاجه اسمها الميزات المتقدمه. هندوس عليها كده، هنلاقي فيها كل الاعدادات اللي خاصه بحاجات بقى لقطه الشاشه تظبط فيها ازاي وحاجات زي كده. اللي احنا يخصنا في الموضوع ده كله اول حاجه فوق هنا كده، المفتاح اللي هو الجانبي ده المفتاح الجانبي. شوفوا بقى التخصيص بتاعه عامل ازاي. الضغط مرتين، شوفوا لما تشوفوا كده مكتوب ايه، هو متظبط كده على ضبط المصنع يا جماعه، زي ما بتفتح جهاز لاول مره. الضغط مرتين بيفتح الكاميرا زي ما وريتكم دلوقتي. لو ظبطت هنا، لو دوسنا على فتح بيكسبي هيفتح لك البيكسبي لو ضغطت مرتين. تمام. طيب في تحت بقى الضغط مع الاستمرار اللي احنا محتاجينه. بيعمل لنا ايه الضغط مع الاستمرار؟ هو مظبوط على تنبيه بيكسبي، هيفتح لك البيكسبي. فاحنا لو دوسنا اهوت على قائمه ايقاف التشغيل اللي هي بتدينا ايقاف التشغيل او اعاده التشغيل للجهاز، ونطلع كده لما نجرب مع بعض. بصوا كده، خلاص رجعنا للطريقه اللي احنا متعودين عليها، اللي هو ايه، ان انت عايز تعمل اعاده تشغيل او ايقاف التشغيل. تمام. الطريقه مره تانية عشان لو حد فاتت منه، هندوس على ضبط، هنفتح الضبط. تمام. وننزل لحد الميزات المتقدمه اهي، هندوس عليها كده. تمام. واول اختيار من فوق خالص اللي هو المفتاح الجانبي، ندوس عليه كده ونختار اللي احنا عايزينه. عايزين نخليه يظبط لنا تنبيه بيكسبي او قائمه التشغيل العاديه، قائمه ايقاف التشغيل. تمام. ده كيفيه ايقاف تشغيل هاتفك بالطريقه دي. ماشي يا شباب. فديت الفيديو بتاع النهارده، حبيت ان انا اعرفه لحضراتكم، لانه طبعا ممكن يكون محير ناس كتير زي ما حيرنا انا كمان قبل كده. اول ما جبت الجهاز كان محيرني بصراحه، ولما جيت عملت له ضبط مصنع انا كنت ناسي الطريقه. فانا ايه يعني، دورت في الجهاز ووصلت الحمد لله ان هي الطريقه بالشكل اللي احنا قلناه دوت. معلش اقولها لكم كمان مره عشان برضو ان الضبط هننزل على ميزات متقدمه بسرعه اهيت، المفتاح الجانبي، ونغير. لو غيرنا تنبيه بيكسبي كده، لو خليناه تنبيه بيكسبي، لو جينا دوسنا اهوت زي ما احنا بصوا هيفتح ازاي بيكسبي. Hi, I'm Bixby. تمام. طيب لو غيرنا قائمه ايقاف التشغيل ودوسنا باستمرار زي ما احنا اتفقنا، هيدينا القائمه اللي احنا عايزينها. ده فيديو النهارده يا جماعه، واتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا منه. بشكركم واشوفكم مع فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.